السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب كده تكونوا بخير. تعالوا النهاردة نعمل مع بعض طريقة تحفة جدا جدا من المعجنات، سهلة وبسيطة. معانا هنا نص كوباية من المية، ونص كوباية من اللبن، ونص كوباية من الدقيق. ودي اول خطوة هنبدأ نعملها. هنحطهم على النار لغاية ما يتماسكوا ويعملوا قوام كريمي زي ما انتم ما شايفين. هنسيبها على جنب تبرد، وهنشوف معانا هنا كمية الدقيق اي كمية تحتاجيها، عليها شوية سكر وذرة ملح، وننزل بكيس خميرة. وهنعجن هنا يا جماعة بحليب دافي. ومجرد ما الخليط ده بيبرد بنضيفه على الدقيق بتاعنا. يا جماعة بص، هي ميزتها ان هي بتخلي المعجنات بتفضل معاكي وقت طويل من غير ما تنشف ولا اي حاجة. فدي برضو خطوة مهمة. ومجرد ما العجينة اختمرت هنبدأ ناخدها وهنفردها مع بعض بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي. وان شاء الله كده نكمل مع بعض الفيديو، وان شاء الله هيعجبكم وهنستفيد منه. ولو عجبك ما تنسيش تحط اللايك لاختك، وبحبكم كتير حبايبي في الله. هنبدأ نكورهم كده كور زي ما انتم ما شايفين، وهنسيبهم 10 دقايق يختمروا. مرة تاني وهناخد كورة كورة هنبدأ نشتغل فيها. هنرش رشة صغيرة كده من الدقيق، ما نكترش دقيق علشان انا عايزة العجينة يبقى ملمسها ناعم وطري. وهنفردها زي ما انتم ما شايفين بالطريقة دي. اي جبن بقى هنعجنها، هناخد الاطراف بتاعة العجينة وهنحشي اي نوع جبن احنا نحطه. انا حطيت هنا جبنة رومي، حط اي نوع جبنة، ممكن تضيفي كمان موتزاريلا. وهنقطع بالسكينة الاطراف، وهنبدأ نرص مع بعض في الصينية زي ما انتم ما شايفين كده. شكلها تحفة جدا. جربيها ان شاء الله وهتعجبك جدا والله العظيم. بصي هي تنفع كمان في الرحلات، واحنا دلوقتي في صيف وايام مصايف. بصوا بقى، او مثلا خروجة نادي او سهرة في جنينة، هتنفع معاكي جدا جدا. طبعا الاولاد طول الوقت جعانين وعايزين ياكلوا اي حاجة، فانت جهزيها وحطيها معاكي في اي علبة او اي كيس كده، وخديها معاكي في اي مكان انت تنزلي تروحيه. او في البيت برضو، فطار عشاء الصبح مع كوبايه شاي بلبن يا جماعه تحفه جدا. احسن من اي سندوتش وحاجات مش تقليديه. هنجيب بقى بضايه وهنبدا نحطها من على الوش كده، ومسخنين طبعا الفرن قبلها. وزي ما احنا ما متفقين، اي معجنات بتخش على درجه حراره عاليه نكون مولعين الفرن قبلها. وزي ما انتم ما شايفين دخلت، ومجرد ما خدت اللون من تحت فتحنا عليها الشوايه. ونكون خلصنا مع بعض الفيديو. اشوفكم حبايبي في فيديو جديد.